Hi ladies. How's it going? Germany. Yes. I think you don't speak very well English. You speak English good? It's okay, yeah. داك ضربني وانت مجهد في كرة، زعما راه تعرف فين تلعبها. غادي نمشي عندها وغادي نقول ليه، راه غادي نقول ليها راه my friend likes you. وبقات عندي اخر كارطة، هو يعطيني هز جوج. والله الا زوينة. غادي نبداو فيديو وسط تغازوت وحنا كنتصنتو لل music، good music. عارف باللي شحال هادي ما دارتش vlog، شحال من واحد كيقول لي يا فينك، فين غابر، علاش ما كديرش فيديوهات. انا عارف بلي شحال هادي ما دارتش فيديوهات، وانا دابا كاين في تغازوت وقررت نبدا vlog من هنايا، ندير شي vlog زوين. اش غندير في هاد ال vlog هذا ما عرفتش. والله ما عرفت. هاي رجال تغازوت، نعوم، نستمتع بالوقت ديالي، نتصنت ال music. معايا عثمان ما كيبغيش يبان في ال social media. نبينك عثمان، el mejor camarero del mundo. نبينك عثمان ولا ما نبينكش؟ ما بغاش يبان. Anyways، اش غنديرها في هذا الفيديو؟ تسناو وتشوفوا شنو غادي يوقع. ما عرفتش انا براسي، ما عرفتش. غادي نمشيو نستمتعوا بالوقت ديالنا. يقدروا هاكا خويا عليا. الدراري هنا كيخوتو. اش غادي ندير؟ غادي نستمتع بالوقت ديالي وصافي، نلعب volley، نلعب التنس، نلعب كرة، نلعب مع الناس وصافي وندور. دابا نيت غادي نوض ندير شي حاجة وغادي ندي معايا التليفون ديالي. التليفون ديالي فيه 10 dollar bill اللي هي تقريبا كتساوي 100 درهم، هي ما كتسواش 100 درهم، عرفت انا الدولار شحال ساوي دابا، ولكن تقريبا كتساوي 100 درهم. And it's really beautiful here in Taghazout. Hi ladies, how's it going? Everything's okay? Enjoying your time? I'm vlogging. Where are you guys from? Or girls? Netherlands. Okay. There are a lot of people from Netherlands in Morocco lately. I meet a lot of people from Netherlands. Is it cold right now in Netherlands or what? No, it's summer as well. Summer. Is it hot there? Not as hot as it is here, but So you like it in Morocco? It's nice. Why? Can I ask why? Yeah, because the weather and the culture, it's nice. دوك الدريات هضرت معاهم برزتهم، داكشي علاش خليتها، قلت لها سمحي لي برزتك. لاباس؟ والله الا تغازوت زوينه، وحق الله. عرفتي واحد الجو هنايا واعر بزاف. واخا هاد البلاصه هادي كتبان لكم عامره، ولكن راه كاينه بلاصه اخرى ليه حتى هي كتكون عامره كثار. البلاصه ما كيجيوش ليها الناس بزاف من غير اللي كيجيو يكريو هنا في تغازوت ولا الناس اللي مخالطين اكادير اللي عارفين هاد ال spot هادي. غادي نمشي واحد ال spot اخرى كاينه في الجهه الاخرى غادي نوريها لكم. وكاينين هنا القهاوي بزاف في هاد البلاصه هادي، كاينين هنا بزاف تاع القهاوي، ولكن ما بغيتش نصور الناس، يقدر الناس ما كيبغيوش يبانوا في الكاميرا. But it's beautiful here. Beautiful is Morocco. هنا صديقي كتصور وهذاك تلاقيت مع واحد الدري هنا كيصور. الله الصديق، والله الا واحد الجو هنا يا سلام. It's really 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 beautiful. Wow. كاين هاد البارتيات هادو كيتكراو ديال دخل بهم هنايا، دخل بهم وسط الماء، داكشي زوين. عرفتي بديت الفيديو فيه 6 دقائق لدابا، فيه 6 دقائق بلا ما يتقطع. غادي نقطعو بطبيعة الحال في المونتاج، ولكن غادي نخلي فيديو خدام direct. اللي غادي يوقع يوقع، ما عرفتش انا شنو غادي يوقع بالضبط. كما قلت لكم في الاول تاع الفيديو راه ما عرفتش اش غادي ندير في هذا ال vlog هذا ولا في هذا الفيديو هذا. اللي غادي يوقع غادي يوقع. I don't care, I don't give a fuck. I don't give a fuck. Beautiful. سمحوا لي، غادي نقطع ال shooting ديالكم. والله الا زوينه. تلاقيت مع شي بنات كيتصوروا هنايا واعرين، عجبوني، لكن ما غاديش نبرزطهم، نخليهم يتصوروا. والله الا كما قلت لكم، راه ما عرفتش اش غادي ندير في هذا الفيديو هذا، غير طلقتو بغيت نتسركل بكم في تغازوت. هنايا كاينين القهيوات ناضيين ناضيين ناضيين، الطوالة كاملة عامرة بالقهاوي من الراس حتى الراس. كاين واحد ال spot اخرى لهيه في الجهة الاخرى، هادي Surf Berbère معروفه. عرفتي عثرت وتحيدات ليا هادي شويه، كانت غطيح ليا الكاميرا. غير باش نوريكم Surf Berbère اللي معروفة اصلا في تغازوت، احسن القهاوي اللي كاينين في اكادير. It's beautiful. شي وحدين كيصوروا ليه، كيصوروا، what the fuck، كيصيدوا شي كيصوروا. نمشي عندهم نسولهم واش كاين شي حوت، خليهم حتى نرجع ونسولهم واش كاين الحوت. دابا غادي نمشيو للجهة الاخرى اللي بغيت نوريكم واحد ال spot زوين، وهذه هي ال spot اللي كنت كنقول لكم، كيبان بحال شي private beach. دابا غادي نرجع عند الدري صاحبي حيتاش خليته بوحدو، بحال والو. نمشي عند دوك الصياده. والله الا من الهوايات ديالي هو الصيد، ومن ديما كنبغي نصيد، ولكن ما عنديش تجربه، وخصني اللي يوريني زعما كيفاش خصني اللي يوريني دوك ال basics، شنو من النوع تاع القصبة اللي خصني نشري والطعم اللي خصني ندير، بزاف تاع الحوايج. Look at this. تا هما غير واخدينها غير هواية، ماشي زعما شي حاجة اللي professional or something. لاباس، but it's good, it's good, it's beautiful. هذه هي ال spot اللي قلت لكم، بحال privé، فيه الناس قلال وزوين و calme. يقدر بزاف تاع الناس ملي غادي يشوفوا هذا الفيديو هذا ما غاديش يبقى privé، غادي يجيو ليه بزاف تاع الناس، but it's okay. جيو يجمعوا عليهم، برزطوهم شويه. Hi, how's it going? Where are you guys from? Germany. Yes. I think you don't speak very well English. You speak English good? It's okay, yeah. Okay. We learned it in school. How's it going in Morocco? Do you like the weather here, everything? Yeah. Did you understand what I said? Yes. Is it good or? No, yes, I like it. Good. We're only here since yesterday, so. Okay. I'm vlogging. It's not bothering you. I'm filming myself, right? Okay, that's good. So, what are the things that you don't like in Morocco? Cats. Cats? I'm afraid of cats. Really? I love cats. Cats, I know that cats everywhere in Morocco. Yeah, especially when you eat and then they come. I can't eat. When you are in restaurants, they come and touch you, but just cats for you. What else? What about people? And the people are very friendly and very helpful. Okay, it's good to hear. What about you? What are the things that you don't like? I don't know, perhaps the plastic everywhere. Yes, Trash. yes. But I think there are many places about which I can say that. So yeah. Yeah, Moroccans mostly they don't put trash when the place when they should put the trash. They just throw everything everywhere. Yeah, exactly. So what's your name? Why? I'm just asking, just for vlogging. Anina. Anina. Yes. And you? Lara. Lara. I'm Hassan. Nice to meet you. Nice to meet you girls, and sorry for bothering you. Enjoy your sun. لقيت مع جوج بنيات زوينات من الالمان، جمعت معاهم شوية وما فين جالسين. خليهم يستمتعوا بالشمس ديالهم، ما كاينش لازم برزطهم. انا عارف بلي كاينين الناس غادي يشوفوا هذا الفيديو هذا غادي يفهموا l'anglais، ولكن كاينين الناس ما غاديش يفهموا l'anglais. So اشنو سولتهم؟ قلت لهم what do you guys don't like about Morocco؟ شنو هما الحوايج اللي ما كيعجبوكمش في المغرب؟ وحده قالت لي cats، قالت لي عندها فوبيا من المشاش، ملي كتبقى تاكل في شي بلاصة كيجيو يتعلقوا معاها، ما كيعجبهاش داك ال plan. وحده قالت لي الزبل everywhere. قلت لها حنا المغاربة ما كنحترموش بالبيئة وكنلوحوا الزبل فين ما كان. كاينه ولا ما كايناش؟ اش بعتو تصاور؟ سمحي لي برزتكم ديك الساعه، عاودت برزتكم دابا. Yours looking cute بثلاثكم. منين نتوما؟ اكيد. لا بلاصه. كنا. سمحي لي دخلتكم هاد الدخلة هادي، كنصور واحد الفيديو وكندور وكنهضر مع الناس. مشيت عند، انا من اكادير. السلام. مشيت عند هذوك جوج قوريات من الالمان، وحده قلت لها زعما شنو الحوايج اللي ما كيعجبوكمش في المغرب؟ وحده قالت لي المشاش. تصدمت، انا عزاز عليا المشاش. قلت لها كيف؟ لا، قالت لي كتجلس دابا هي في مثلا كتاكل في شي بلاصة كيبقاو يتعلقوا معاها، ما كيعجبهاش الحال. صافي. والاخرى قالت لي الزبل، فين ما مشات كتلقى الزبل. قلت لها المغاربة ما شوفي هذيك البلاصة كيفاش دايرة. قلت لها حنا المغاربة الصراحة اغلبية ما كيحترموش ديك كتجيهم في شكال انه يمشي الزبل ولا في طار الزبل، كتجيهم في شكال. Nice to meet you girls. Enjoy your day. Have fun. طيب الحياة زوينة. تبارك الله عليكم الشرفة. الحياة زوينة، غاديين كندور وكنجمعو مع الناس وصافي. هذا هو ال vlog. اشنو غادي ندير ما عرفتش، كندور كنجمع مع الناس. That's it. Oh là là، واحد الدريه جاية لابسه واحد ال tenue عندي بحالي ديال المغرب وعزيز عليا كيعجبني. Bonsoir ولا bonjour. Oh là là، ناري، عرفتي اللي ما عمرو جا لتغازوت ضيع عليه بزاف، حيتاش هاد ال coin في تغازوت واعر بزاف. هاد الجهة هادي اللي فيها القهاوي واعرة بزاف. By the way، واخا رجعت نفلوغي في يوتيوب، هاد الكاميرا هادي راه ماشي ديالي، شديتها عند واحد الدري صاحبي، قلت ليه خليها ليا نصور بها، نصور واحد فيديو ومن بعد نقدر نجيب شي وحده ديالي نصور بها، sinon نبدا نصور بالتليفون. I don't care. وهاد ال coin هذا it's really good. Taghazout is the best town where? In Morocco, right? Taghazout is the best town in Morocco. Am I right or no? Am I lying? What do you sell? Do you sell something here? What do you sell? I don't understand English. I'm from France. Okay. My French is not good. What do you sell? C'est pour vous? Pour Non, toi? Non, c'est pour un ami marocain, Ok, un frère marocain. D'accord. Where are you from? I'm from Senegal. Sénégal. Yeah. Nos frères Sénégal. Yeah. Bienvenue au Maroc. شكرا. Tu vois bien ici? Oui, الحمد لله. Je filme un vlog pour YouTube. Ah, d'accord. Do you want to be in the vlog? Tu es un youtubeur? Ouais. Wow. Can I film you? No? Non, mais Non. j'aimerais bien parler, mais pas filmer moi. C'est bon, c'est pas grave. D'accord. كتهضري بالدارجة، non؟ درجة شوية. شوية. ما عرفت. انا تلاقيتها جالسة هنا، قلت لها هادو واش تاعك؟ قالت لي لا، غير تاع un ami. جالسة في هاد البلاصة هادي زوينة. It's beautiful. Thank you. Enjoy your time. هذا هو ال vibe ديال تغازوت، كتجي كتستمتع بالموسيقى، واو، تستمتع بالاجواء، كدور، كتعوم. واخا عامر في الصيف، هذا الصيف هذا عامر بزاف تغازوت. كتلعب، نقدر نمشي نلعب volley مع هادوك لاعبين volley تما، واحد شوية نمشي نلعب معاهم الا باقي لاعبين. يقدر الا تلاقيت شي حد لاعب تنس غادي نلعب معاه. غادي نمشي نعوم. هذا هو ال vibe ديال تغازوت، beautiful. باقي في العشيه نقدر نطلعوا لل skate park حتى هو نصور لكم فيه شويه. كيكون تما زوين، vibe زوين، people from all around the world، الناس من جميع انحاء العالم كيجيو لذاك ال spot ديال skate park. So yeah، غنخليكم updated، الا كاينه شي حاجه جديده نبدا نصور لكم عاوتاني. تعاودوا راسهم هادي لاعبين كره، كيعرفوا شي يلعبوا اصلا. غادي نمشي ليه، كاين شي واحد لاعبين volley، غنمشي نلعب معاهم. داك ضربني وانت مجهد في كره، زعما راه تعرف فين تلعبها. شي واحد لاعبين volley ليه، غادي نمشي نلعب معاهم دابا. No savior comes, no hand to hold. Just a heart that's growing cold. Silence wears a suit tonight. Polished shoes and empty eyes. Every step of والله الا لعبت واحد الطرح تما تاع ال volley مع دراري صغار مقصرين وصافي، ماشي شي حاجه professionnel، دراري ولاد المنطقه، كاينين ناس برانيين معاهم. واحد الطرح، عرفتي كي وليت تكرفصت، تكرفصت بالرمله كلي وليت. It was so fucking good. اجواء زوينه وقناوه، طالقين قناوه في الباص. يقدر يكون copyright ولكن I don't give a fuck. ايوا الظل مشى ليه قريت لحد الان. شحال وانا في تغازوت؟ شحال الساعه مولاي حماد؟ 6:30. معاش وصلنا هنا؟ تقريبا وصلنا مع 4، ساعتين ونص. والله مازال ما عندي تغازوت. تغازوت الفكره تاعها ماشي هي تجي تعوم فيها، تجي تدور، تلعب، تستمتع بالاجواء. وباقي ما سالاش النهار، ياك عثمان؟ صحتكم الدراري. الدراري باقي لاعبين الكره، اللي كيعرفوش يلعبوا كطيح ليهم الكره، ولكن راه كيف واقيلا دابا غادي نمشي نعوم. انا بغيت شي واحد يكون عنده paddle يدخل معايا للبحر يصورني، ولكن ما كاينش شي واحد. مشيت ديك الساعه حتى لتما ورجعت، ما تلاقيتش شي واحد زعما professionnel اللي غادي يقدر يصور معايا. ما تلاقيتش شي واحد يصور معايا. عثمان كيقول لي واحد الكاوريه، عثمان عرفت شنو قال لي؟ قال لي كاين واحد الدريه تما زوينه عجباتو، قال لي سير هضر معاها. عرفتي اش غادي ندير؟ غادي ندير ليه واحد ال plan واعر، غادي نمشي عندها وغادي نقول ليها راه my friend likes you. غنقول لها my friend likes you، نمشي عندها نقول لها my friend likes you. ديما بغيتش نبرزطها، ما كنحملش نبرزط لك وحق الله، ما عرفتش علاه. هي راه كتبان كبيرة في العمر وداخلة السوق راسها وشادة السن، داكشي علاش خليها. She can enjoy herself. She can enjoy her day by herself. وانا واحد الحاجة اللي بغيت هي شي واحد يصورني في الداخل ديال الماء، شي عند شي واحد نقول ليه يصورني، راهم الناس كاينين داخل كيعوم وراه بحال هذا بال paddle كيعوم. ها هما شي واحدين اخرين لداخل ليه كيعوموا بال paddle. وما بغيتش نمشي عند شي واحد نقول ليه، ماشي ما بغيتش نمشي عند شي واحد، الناس بعاد عليا باش ندخل عنده اصلا تما ضروري الكاميرا تعمر بالماء، وإلا عمرت بالكاميرا بالماء تخسر، ما فيهاش cash water. ما بغيتش نتحاشم مع الدري اللي خلاها ليا نصور بها vlog، donc ما غاديش نقدر ندخل بها الماء. شنو هو الحل باش ندخل الماء ويصورني شي واحد؟ نعيط على شي واحد يخرج؟ ما غاديش نعيط على شي واحد يخرج. شوما انا الا كنت مستمتع بالوقت ديالي تما بال paddle ما غاديش نبغي شي واحد يعيط ليا يقول لي خويا اجي صورني. Donc غادي نمشي نعوم، غادي نرجع لكم من بعد. Thank you. لاعبين اونو انا والصديق ديالي، وبقات عندي اخر كارطه، هو يعطيني الجوج. يلا نصب عليا. وهاد اونو هادي ماشي ديالنا، جبناها عند شي بنات جالسين ليه، ما بغيتش نصورهم. هادو هما الكارطه ديالي دابا انا. يلا لعب السيد معنا، شات لعب. 4. What? كان مخبي ليا مفاجآت، والله حرام، كان مخبي ليا مفاجآت. ربعة، واحدة، جوج، ثلاثة، أربعة. وات خلا ليا المفاجآت هما الاخرين، تبقات ليا آخر كارطة، ولكن غادي نصب عليه من بعد. عاود جوج. غادي نحبس الفيديو هنا تنكمل الفيديو من بعد. والله حرام، واخا داكشي كامل انا اللي ربحت في الاخر. والله الا انا ما واعرش. عرفتي هاد اللعبة هادي اول مرة وريتها لي واحد البنت، كنا والله الا سبحان الله كنا هنا في تغازوت في ويندي باي، واحد القهوة تما، وعلمتها ليا ما كنتش عارفها، هي اللي علمتها ليا وربحتها في نفس ال game. واليوم كنلعب عاوتاني شديتها عند شي بنات تما، قالوا لي احنا نجيو نلعبوا معاكم دابا، ولكن ما بقيناش عيطنا عليهم، تقدر دابا نعيط لهم من بعد. المهم انا اللي ربحت في هاد الطرح هذا. When to hold know when to fold down. والله الا عرفتي شي اغاني يقدر يشدوني في copyright، ولكن it's okay، I don't care. Count your money when you're sitting at the table. والله الا دوزت واحد النهار واعر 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 في تغازوت، نهار زوين بزاف. الا هاد الكاسكيطه هكا كتظلم ليا على هاد البلاصة هادي، donc هكا احسن. واحد النهار زوين، واحد الجو زوين، وتغازوت راه غربات الشمس وباقا عامرة. شوفوا الاجواء كيفاش باقا دايرة، الناس باقي لاعبين كره foot، كاين اللي لاعب ال volley، كاين اللي لاعب التنس، الناس باقي داخلين تما، باقي بنادم داخل بالبادل. والله الا زعما اجواء تاع تغازوت بوحدهم. وباقي باغي نمشي نضرب شي دوره في skate park نوريكم الناس كيسكيتي، ولكن ما عرفتش واش باقا الوقت ولا لا. ما عرفتش، نقدر نمشي لتما واخا ما بقاتش الوقت، نطرق تما اصلا الطريق ديالي نضرب فيه دويره ومن بعد نمشي. هذا هو skate park اللي بغيت نصور، واخا الدنيا ظلمات شوية الغروب، ولكن باقي الناس كاينين تما. انا نمشي دابا نصور فيه شي لقطات. ال sunset هنايا كتكون واحد ال sunset واعرة، ولكن ما جيتش بكري، جيت معطل. نصور غير vibe is beautiful. قلت من هاد البلاصة الزوينة غادي نختم هاد ال vlog هذا. واحد ال wall هنا عجبني، واخا كاين هنا البركاصه ها هي، ولكن ال wall هذا عجبني، فيه واحد الجرافيتي واعرة، جرافيتي زوينة بزاف. ما عرفتش شكون اللي رسم هادشي، واش واحد الشخص ولا بزاف تاع الناس، لكن عجبني هاد ال coin هذا. Anyways، هاد ال vlog هذا غادي نساليه. Vlog درتو والله ما عرفتش ندير فيه من الاول، غير بديتو صافي، ما عرفتش كيفاش غادي يتسالى وتسالى هنايا. Till next vlog, see you, peace.